معاكم مهندس جلال شركة نسر الشرقي لماكينات التعبئة والتغليف الحديث. النهاردة معانا مكنة موديل 604 فاكيوم منزلي. هنعمل عينة على كيس مكرونة، هنشفط منه الهواء وبعد كده هنبدأ في عملية اللحام. أول حاجة بنطلع لسان الشفط يدخل جوه الكيس، وبعد كده بنقفل البوابة بتاع المكنة. بدأت عملية الشفط. عملية الشفط مش مقيدة بوقت، احنا بنقدر بس حاجة نظرية كده الوقت اللي احنا عايزينه في الشفط. وبعد ما تبدأ عملية الشفط وتنتهي معانا هنبدأ عملية اللحام. هنضغط على الدراع ده. أول ما طفت اللمبة الحمراء كده انتهى معانا وقت اللحام. احنا ظابطين وقت اللحام عندنا هنا على 4 ثواني. احنا ممكن نتحكم في وقت اللحام زيادة أو نقص من الزرارين دول. بعد ما نخلص اللحام بتاعنا بنفتح من الزرارين اللي على الجنب دول. وادي شكل الكيس المنتج معانا. ادي الشفط منه الهواء تماما، وادي وضع اللحام كويس جدا. كان معكم مهندس جلال من شركة نسر الشرقي لماكينات التعبئة والتغليف الحديث.